جماعة، واش رايكم نخطبوا له واحدة جزائرية؟ ها؟ كثير حلو الجزائريات، ما شاء الله ما شاء الله، والله كثير حلو انا بشوف، يعني هاي عندنا هون حفصة، ما شاء الله، يعطونا الجنسية الجزائرية. ولا وكأنك خرجت من عندنا. شوية شوية عنده شمة. لفي امام الكاميرا، معناتها دوري، ياك حنا نحبوا نشوفوا ال visage تاع بنادم، علاش لفي ولفت؟ والله يلفلف، ما على باليش وشنو دارت، وشافوها 5 ملايين مشاهد و normal وعادي، malgré que بالك الطفلة هذيك طفله واحدة اخرى تمثل الاخت، البنت، الام الجزائرية المستقبلية. علاش تخلونا نبانوا باللي malgré حنا ما فيناش هاد شغل نسبه قليله اللي فيهم هاد التفسخ وهاد العقليه، علاش تخلونا هكذا شغل مهزله قدام الناس؟ malgré على بالكم باللي تاني عندنا جيران تاعنا ما يرحموش في مثل هاد الحكايات هادو. شو بدك؟ ما بدي شيء. ايوه، شو يا عمي مصاري ما بده صار. جيناكم الجزائر، اهلين احبابي في الجزائر. خذ باي، هلا، يلا يا حبيبي، شو بدك؟ واني préparé في روحي parce que اني قريب نجي l'Algérie، même انا امي يستقبلوني بتشونكاي وراك تعرف، مرجع فريخ بط ولا كوسولاريني ورفع شمه ودايرين به الغاشي. هو انس الشايب وراهو جايكم بلاكوس الكحلوش. يا لو كان ما تستقبلونيش هذاك الاستقبال، انا ولد بلادكم، انتم برك تحبوا البراد. على كل حال نهلككم بالخضره الاسطوريه، نقتلكم بها يا واحد القنادس ما تحشموش، ها يا واحد الحلزونات المتقلبه. بالضبط طايرين به، واحد جاي مع مرته، لا واحد مع راجلها، هذيك تجري موراه. اوه، شو الشايب دوك، شو كي جيتو بلاك هوس الكحلوش ياكلكم يا ابن عمي. شو بدكم؟ شو بدكم؟ انا حمزة، انا حمزة، بدلت لغتي. شو بدكم؟ بصحتك شايب نيسو ولا واسمك، بصحتك، والله لا بصحتك. 40 سنة وانا نضرب بالخاتم هذا، والله ما لقيت له الحل، والله نتان. بصحتك شايب نيسو، بصحتك، نوار وتعوجوها. اسمع نعدل الحماي، هيا خير، oui يا انا يا شايب نيسو. بصحتك شايب نيسو، بصحتك. حنا نقعدو نستناو او جيب لنا ربي مكتوب ان شاء الله. شو بيدكم؟ شتي وجهي هادي من هيتا. شو بدكم؟ بصحتك شايب نيسو، واسمك شايب نيسو، بالصحة والهنا يا شايب نيسو. نحن ننتظر، نحن ننتظر، بالصحة والعافية والهنا والطرابيزة والدربوكة، بالصحة بالصحة. السلام عليكم. احنا نستناو ان شاء الله خاوتي او يجيب لنا ربي قسم. هذا الجان اللي راكم تشوفوا فيه في الصورة سموه انس شايب، مؤثر في سوريا، influenceur. بانت له يجي الجزائر يحوس، استغل كي استقبلوه. نات بلادي شحال يولوا حنانات، ما شاء الله ما شاء الله، شحال يولوا زوينات. عندك هذا القروه اللي عندك، ها ها ايه، ça y est، القلب عادي يحبس. هذا غير مؤثر سوري، تحسب راه حدا الكعبه. ايه، راه ماهاش مأمنه صغل منا. هذه راها فرحانة اكثر من نهار اللي يخطبوها، هذه راها فرحانة اكثر من نهار اللي تربح الباك. عندك الكالا لاصقه فيه، كون جزائري تسمى تحرش، بصح كي سوري لا. المحبة المحبة بنات بلادي. نبدو بالمجدمه الاولى شيغاز، بدي اشوفك please في صلاة يوم الجمعة please. تحلاب en mode islamique، بنت بلادي باغي تشوفها في صلاة الجمعة. الملايين الجزائريين اللي صلوا ما عجبتهاش الجمعة تاعهم، عجبتها تاع هاد السوري، بغات تشوفوا يوم الجمعة يصلي ويقوم الصلاة. بنت بلادي. الطوبة الزوجة سموها ريس، أنس للأسف الشديد كنت تماك ما شفته، أنا من الجزائر. دوك نشوفو الطوبة، دوك نشوفو باش تعاودي تشوفيه إن شاء الله، إن شاء الله دوك تعاودي تشوفي، دوك نشوفو كي نديرو نتعاونو كاع باش تعاودي تشوفيه إن شاء الله، باش قلبك ما يحبش. هذيك هادي ملاك وهي الشيطان، كي باس العلام عندك راه عندك ماهاش قاده، راه عجبها كي باس العلام، عجبها la bise، تبغي la bise. ها عجبك كي باس العلام؟ باسه غاية بالحنانه. تاوعنا لي ابطال الجزائر في Coupe d'Afrique وقعدوا كيبوسوا العلام، ما يعرفوش يبوسوه، بصح انس عنده البوسه شابه، نيشان بنت بلادي نيشان. عندك البورديل منا direct قالت له ارواح، مرحبا بك عندنا، ندخلك في الدار معايا في la chambre. انس ما يخصك تخصص، même بوها انس زعما ما يهدرش، mais انت سوري ولا يرحب بيك، بصح كون جزائري يديروا باللي دخل عليها في الدار انتهاك حرمه منزل. بصح انت مرحبا، انت يجوز يجوز، ما تعتبر الزينه، لا لا لا، انت حبيبنا، راك سوري، راك خونا. الزوجه: جيبوه لي يرحم باباكم، والله نحبه. دوك نجيبوه لك ان شاء الله، ان شاء الله دوك نشوفوا كي نديروا. بنت بلادي فيها خير، فيها خير. هذيك هاد السيحقه ماني مصدقه، ان شاء الله اشوفها في ولاية شلف. ما هيش مصدقه مسكينه، ما هيش مصدقه. يا ربي الصبر بالعبر. صدقي بنت بلادي، صدقي غير بشوية وسيدي دخليها في عقلك وحسي قلبك يحبس، حسي قلبك يحبس، parce que خافوا عليك. على بالي صدمة وصعيبه وما هي سهله، غير بشويه، وان شاء الله نجيبوه لكم لشلف ان شاء الله. عندك هذه رانيا مو مصدقه ان انس بالجزائر، اقرصوني لو بحلم. يا عمري، يا رباه يا رباه، شو هذا؟ لا، ما بحلم، ما بحلم، حقيقة رنوش، حقيقة رنوش، نعم، حقيقة، ما بحلم حبيبتي. عندك هذه سفار امل: انس تعال الى ولاية سطيف عين القريش. روح انس لعين القريش، روح روح، يطيبوا لك القراجم تاكلهم، روح حبيبي روح. عندك هذه نورس: الينا الشرف انك في الجزائر. يا رب الينا الشرف، ننتبه في القلب ديالك. الينا الشرف، الينا الشرف خوتي. ثاني عجبها كي باس العالم، la bise la bise، problème تاع la bise la bisou. اقسم بالله نكشفكم ب les comptes تاعكم وباسمائكم. برسمة ولاد بلادي، les hommes اللي تبغوني، هاد الفيديو فرقعوه بال partage، سموه يطلع نص مليون الفوق، نخليها عليكم والباقي عليا انا، نفرحكم فيهم. allez بقوا اخوتي. قال لها دوري، دارت بدون اي نقاش، بدون اي ترند هذاك تاع ضد المتحرشين ولا، دارت direct. واحد مدخلها في chambre ته، واحد موري له مرته، واحد منا. ما نتفرج الفيديو تاع عادل، نسمع غنى تاع تراب كينغ، تزيد تبين لك بلي هذوك النيشان 100% اخر. خاوتي، كي شفت البنادم هذا جا الجزائر، حب نشكر الدولة الجزائرية خاطر منعت لنا السياحة. من الاخر دولة تعرف صلاحنا، حنا اللي طحاحنا. خاطر ما شاء الله رحبوا به المراهقات والمكبوتات والمدلولات احسن ترحيب، وشرفونا احسن ترشيف. ما شاء الله عليك بنتي، احسنتي، برافو، واصلي. ما عجبكم باللاكوست؟ انا كون نلبس لاكوست نولي قهوي و marron و noir corbeau ومقطع وعريان. انس اروح لقسنطينه، سيدي مبروك. موك يجي لقسنطينه، رانا complet. خليوه في Alger، في Alger صور مع مقام الشهيد ومليح. ولا جا لقسنطينه ما تجيش سيدي مبروك، روح لواد الحد. واد الحد ما يعرفوها ناس قسنطينه. في واد الحد مرحبا بك، نرحبوا بك لهنا في واد الحد، نتهلاو فيك. شكرا على المتابعة، ونتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله.